يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام. وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمام. يا غرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. يا الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. وآله وصحبه جميعا والتابعين بلا انصرام. يا غرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. يا الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.